السلام عليكم، اهلا وسهلا، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد وتنسيقات المحجبات وغير المحجبات. اليوم جبت لكم ان نوفيل فيديو سبيسيال سمر 2026 فيها تريندي اوتفيتس وموديست فاشن لوكس اللي كيبانوا لاكجري و إليغون بدون ما تحتاجي لبيتشي كبير. إلا كنتي كتقلبي على اوتفيت ايدياز سمر فاشن 2026 وكذلك خصوصا كلاسي اكسسوار او لي بيجو طوندونس اللي كيرفعوا ستايل ديالك ويخليوك تباني اكسبانسيف لوك وشيك، هاد الفيديو غيعجبك بزاف. غنشوفوا اليوم توني اليغانت وافكار اكسسوار طوندونس ذكيه باش تحولي اي لوك بسيط الهاي فالو ستايل اللي كيشبه اللاكجري براندز. خليك معايا حتى الاخير حيت اخر تنسيق هو الاكثر اناقه وبيرفكت الاوكازيون. هاد الباك عندهم واحد ديزاين اورغانيك لوكس اللي كيعطيو لمسه افونغارد وشارم لكل اوتفيت كتلبسيه. وهاد البوكل دوغاي بفينيسيون ناكر وستيل رومانتيك هما التوندونس ديال هاد الموسم. القطعه شيك بزاف، هاد لي بيجو نوفوتي فيهم واحد الديزاين رافيني وفينيسيون هود دو غام كيعكسوا اللايف ستايل ليكسيو. صراحه قطعه ايكونيك وبريستيج بزاف، والفينيس ديال هاد لي بيجو كيعطي واحد الاليغونس انتومبوريل لكل اوتفيت. كتحسي براسك لابسه كوليكسيون اكسكلوزيف اللي هي ماستر بيس ديال هاد الموسم. هنا كتشوفوا معايا هاد التنسيقات اللي ولاو طوندونس هاد السنه باشكال راقيه مع هاد التوني اولا اللي كيجي بحال هكذا طويل من جهه الظهر وبهذا الستايل ديالو اللي كيجي بحال هكا واسع من جهه اليدين. انا اخترت مع هاد لا سانتور اللي كتجي صراحه راقيه جدا مع البونطالون. كذلك تقدروا تلبسوها حتى مع التنوره كما دارت. كيف ما هنايا كتشوفوا معايا هاد الشكل ديال الحقيبه اليد اللي جات انيقه مع هاد لونيت اولا هاد النظارات الشمسيه مع لي زاكسيسوار اللي اخترت مع الشوميز اللي بدلت ستايل ورجعته يعني لوكس وكيبان هاي كما كتشوفوا. كذلك بالطريقه ديال هاد الفولاغ اللي ربطاتو من جهه البطن. هنا كنشوفوا معايا اونصومبل للخطوبه او للمناسبات راقي وجميل باللون البلون كاسي. هاد التنسيقات اللي كتشوفوا معايا فهي للعمل او للخرجات باطلالات انيقه وكاجوال وشيك. بنات الا بغيتي ان الاطلاله ديالك تبان غافيني وكذلك تبان فخمه وتبان انها بقيمه شرائيه غاليه، اما انت يعني لابسه غير قطع عاديه وبسيطه، اول حاجه انك خاصك تختاري الوان هادئه وفخمه بحال البيج والابيض والباستيل. هاد الالوان كتعطي احساس بالفخامه حتى ولو القطعه بسيطه. وتاني حاجه الاكسسوارات هي السر. الشنطه اللي كتكون يعني راقيه في الشكل ديالها كتخلي اي لوك كيبان راقي، خصوصا الالوان كلاسيكيه بحال البيج والبني. وثالث فكره النظارات الشمسيه الكبيره زائد ساعه انيقه كتساوي لوك مرتب وغالي بدون مجهود. رابع تنسيق بليزر خفيف فوق فستان صيفي. هاد ستايل كيبان بروفيسيونيل وراقي بزاف ومثالي حتى للعمل. خامس نصيحة انك تختاري احذية بسيطة ونظيفة بحال الصندال بلون موحد مينيمال. هاد التفاصيل صغيرة كتفرق بزاف. وكذلك الا بغيتي ستايل كيبان لاكجري ركزي على الجودة ديال التنسيق ماشي عدد القطع، وخلي الاطلالة ديالك تبان بسيطة ولكن مدروسة. فهادو كانوا بعض النصائح اللي تبان الإطلالة ديالك شيك وفخمة وكذلك بقيمة شرائية غالية واخا بقطع اللي أساسية وتكون يعني بأثمنة يعني عادية. شوفوا معايا هاد الفستان هذا اللي كيجي بهذا الشكل فيه الورود اللي راقي وأنيق ومناسب لأي محجبة وغير محجبة. هنا كتشوفوا معايا هاد الشكل ديال الانسومبل اللي كيجي حتى هو 3 بياس بهذا الشكل هذا. فاخترت مع هاد لي بيجو اللي دارتهم من جهة العنق، كذلك هاد الشكل ديال السكارف اولا هاد الفولار اللي ربطاتو من جهة حقيبة اليد، كذلك الالوان اللي دخلات. شوفوا معايا هاد الكولي اللي لابسه معاه، كذلك الموف هنا اخترت معاه الابيض. وهنايا هاد الشكل ديال التنسيقه اللي جات كامله بيضاء حتى هي راقيه.
هنا الفولاغ اللي ولا طوندونس هاد السنه كيربطوه من جهه الخصر اولا من جهه العنق او من جهه الحقيبه. كذلك فستان للمناسبات اللي كتشوفوا بهذا الكوليي ديال لي بيغ اللي كيجي في العنق، وكذلك من جهه اليدين اللي كيجي راقي جدا. هنا كتشوفوا معايا ان التنسيقه غيرت فيها غير الفولار او لفه الحجاب، فكتبان كل مره بستايل في شكل. هنا كتشوفوا معايا اختارت البيج كيفاش بان، وكذلك فولار في الحرير كيفاش بان حتى هو في شكل بالموف. هنا كتشوفوا معايا هاد الشيميز اللي جات انيقه مع هاد التنوره ديال الستان مع هاد لا سانتور. هنا تلبسوا المحجبه وغير المحجبه مع لا فيست. هنا المارون اللي جا انيق مع الابيض، كذلك هاد الشكل ديال الفيست اللي كتجي بحال هكا مع هاد لا سانتور. فالالوان الغوز البلو سيال كما شفتوا. كذلك هاد لي شوميز اللي كيجيو بحال هكا فيهم هاد الحزامات، يعني تقدروا تربطوهم من جهه الدار كيف ما تقدروا ديروهم حتى من الامام كيف ما دارت هاد العريضه كما الطريقه هادي اللي جاو انيقين. فمستور ومناسب للمحجبه وغير المحجبه مع هاد حقيبه اليد اللي جات حتى هي يعني كملت اللوك. وجاو فيها الالوان اللي داخلين في التنسيقه. انسومبل كلاس ومودرن كما كتشوفوا كيجي راقي بهاد الطريقه هادي. اصفر المارون يعني لفه الحجاب اللي اختارت مع كل لون. البنات ما تنسوش انكم تعطوني الراي ديالكم في التعاليق وتقولوا لي اش من اطلاله عجباتكم في هذا التنسيقات كاملين اللي في الفيديو، وكذلك واش كتستافدوا من هاد النصائح اللي تنقول لكم في الفيديو. وكذلك تقولوا لي لي زاكسيسوار اللي حطيت لكم اليوم واش نالت الإعجاب ديالكم، وأنكم يعني شريتوا منها ولا مازال، حيت هي الطوندونس هاد السنة تلبسهم المحجبة وغير المحجبة. فكتشوفوا معايا هاد الشيميز اللي جات بحال هكذا يعني داخل معاها هاد التنوره اولا هاد جيب ديال الجين مع لا سانتور اللي جات رقيقه وسامبل مع اللون ديال الشوميز بالوردي. هنا كتشوفوا معايا ان البغاس اللي اختارته في الفضي. كذلك بعض التنسيقات يعني اللي كانت اساسيه اختارت انها تضيف ليها بعض القطع اللي بدلت اللوك. هنا كتشوفوا معايا غوب سواغي اللي كتجي انيقه مع هاد السلسله اولا هاد الحزام اللي كتضيفوا ديال كيجي دوغي اولا تقدروا تاخذوا ارجونتي اللي ولاو على الموضه هاد السنه هادي. هنايا كتشوفوا الالوان المارون الاسود البيج اللي دخلته في الحقيبه اليد. غتكونوا لاحظتوا معايا ان الاكسسوارات اللي اختارت سامبل مع الحقائب اليد اللي جات فاخره وفخمه وانيقه بهذا الشكل هذا ديالها. وهاد الفساتين اللي انيقه كتجي بحال هكا راقيه جدا. انا دخلتهم مع الشوميز اللي كيتلبسوا مع اي حاجه. فضروري في لاكارد دوروب ديالكم تكون عندكم هاد الشوميز لانها كتلبس مع الفساتين مع التنورات مع لي بونطالون، يعني قطعه اساسيه وضروريه. فدائما للمحجبة وغير المحجبة. هنا اخترت معاهم هذا الحذاء الرياضي اللي تا هو عطى واحد الأناقة لهاد الفستان. كتشوفوا معايا أن التنسيقة جات كاملة هنايا بالبيج درجات مع الصندالة صيفية ومع هاد الحقيبة اللي جات مزينة بهاد النجوم والقواقع الذهبية. انصومبل هذا اللي كتشوفوا معايا في تنورة. وهاد الفستان اللي دائما كيجي راقي باللون الوردي اللي أنيق. كذلك هنا الأحمر مع الأبيض كيفاش تميلونجاو. وهنا غتشوفوا معايا الازرق اللي جا انيق جدا مع البرتقالي اللي دخل وهرس الروتين ديال التنسيقه. هذه كانت افضل سمر اوتفيت ايدياز 2026 مع لمسه هاي فالو ستايل اللي كتخلي اللوك ديالك كيبان شيك اليغون لاكجري بدون مجهود. نلتقى معكم في فيديو قادم ان شاء الله. ما تنسونيش باللايكات ديالكم. السلام عليكم.